سمير، انه الحملة الانتخابية بدات على بكري. في عند بعض الاطراف بدات على بكري، فما اللي هي؟ مثلا رئيس جمهورية المؤقت صلاحياته متخلصه، donc عنده برشا وقت ينجم يعمل حمله على بكري. ما عندوش ما عنده ما يخدم، ما عنده ما يخدم. حبيته كان قعد في المجلس التاسيسي يتعب شوية في اللجان ويخدم، اما الان نهار كله يعمل لنا في les buzz ويعمل في مشكلة من هنا ومشكلة من غادي وبعد يتراجع. هذا الكل ما يجيش، معناها حقه يكون رئيس جمهورية يعطي هيبة اكثر للمنصب، ماهوش الهروله باللسان، ماهوش مش مقبولة في المنصب هذاك. تخدم ما عنده ما يخدم. حبيته كان قعد في المجلس التاسيسي يتعب شوية في اللجان ويخدم، الان نهار كله يعمل لنا في les buzz ويعمل في مشكلة من هنا ومشكلة من غادي وبعد يتراجع.